كنان، شو عم تشرب؟ يا ستي عم بشرب أطيب شي ممكن ينشرب بالتاريخ من 100 سنة ولهلأ. أنا واثق إنه هاي القهوة ما تغيرت طعمتها أبداً، وإذا تغيرت فصدقيني هي تغيرت للأطيب. هاي الكاسة اللي بإيدي فيها قهوة عمرها أكثر من 100 سنة ومصنوعة من أجود وأفخر أنواع البن، لأنه خلطة 1924 سنة من بن الشامي عملوها بمناسبة 100 سنة على تأسيس بن الشامي. وللأمانة هاي الخلطة ما بتتكرر لأنه بتطير العقل، طيبة كتير ومليانة هيل. ولزيدكم من الشعر بيت، هذا الكيس فيه غلوات، كل غلوة بتعمل 4 فناجين معيرين ومزبوطين على الحبة، أطيب من هيك ما في. شو سعرها هاي الخلطة كنان؟ تخيلي كل هاللذاذة والطيابة معمول عليها حسم، تاخدي هاي الخلطة ب35,000 بدال 70,000، يعني 50% حسم. ما كذب اللي قال بن الشامي هو أطيب بن بالعالم، ويلي بدوق هالقهوة صدقوني بيعلق. كامل الأوصاف فتى.